هل أنت مستعد للتعرف على واحدة أو عدة أنواع من حالات الزراعة لاستبدال الأسنان المفقودة؟ الهدف الأساسي من هذا الفيديو هو إيضاح كيف يمكن لزراعة الأسنان مساعدتك، لذا يمكنك أن تقرر كيف لهذا العلاج أن يفيدك. في الدقائق القادمة سوف نشرح كيف تعمل زراعة الأسنان والعمليات الجراحية. سنتحدث عن بدائل الزرع، وكجميع الجراحات لها مخاطر، وسنتحدث أيضا عن العناية اللاحقة بزراعة الأسنان. سوف نبدأ بالشرح عن وظيفة زراعة الأسنان. إذا ما هي زراعة الأسنان بالتحديد؟ زراعة الأسنان هي إحدى طرق تعويض الأسنان المفقودة، وتظهر طبيعية كباقي الأسنان. تستخدم الزراعة لاستبدال سن واحد أو عدة أسنان عن طريق بناء جسر. يمكننا استبدال الأسنان المريضة المتسوسة أو ربما الأسنان التي سقطت بفعل حادث، مثلا بسبب لعبة بالرياضة. تعد زراعة الأسنان حل مثالي لتعويض الأسنان المفقودة، لكن من المهم معرفة العلاجات البديلة للزراعة، مثلا تصليح الجسور والأسنان المتحركة. علاج السن سوف يؤدي عدم تعويضها إلى تحرك الأسنان، مسببا لدغة عند الحديث وتغير عضة الفك، وتصليح هذا قد يكون مكلف وصعب. عند اتخاذك قرار علاج أسنانك سيقوم طبيبك بتقييم وضعك وفحص أسنانك ووضع خطة للعلاج، وهذا يكون للتأكد من أنه ليس لديك حالة صحية يمكن أن تؤثر على الزرع. مثلا يمكنه وضع عدة تشخيصات مختلفة معتمدا على صورة الأشعة المقطعية وعلى صورة البانوراما، فتزرع الأسنان بتلك الحالة بكل دقة وبأقل قدر من المخاطر. هناك المرحلتين لزراعة الأسنان: المرحلة الأولى وهي الجراحة الأولية، وتكون لوضع الزرعة في عظم الفك، فتتم هذه المرحلة تحت تأثير مخدر موضوعي. نقوم بجراحة اللثة قبل الحفر بالعظم، ومن ثم نضع الزرعة داخل الفتحة ونخطط فتحة اللثة. ستبدأ الزرعة بعد ذلك بالتكيف مع العظم. سيبنى على الزرعة عظم جديد الذي يعمل على ضمان عدم تحرك الزرعة. في أيام الجراحة الأولية يجب عدم ارتداء أي أجهزة أسنان طبية، ويجب أيضا عدم الضغط على موقع الجرح، وإذا كان يجب عليك استخدام أي أدوات فيجب عليك الانتباه لعدم ملامستهم للزراعة وعدم الضغط عليها. المرحلة الثانية تكون أقصر، وبعد 3 ل8 أشهر. هذه الفترة هي للتأكد من أن الزرعة قد ثبتت بنجاح في العظم، وعند هذه المرحلة يكون من الضروري إجراء بعض التغييرات. إذا فشلت الزرعة قد نحتاج لإزالتها، وهناك حلول يمكن القيام بها أيضا، منها تغيير الزرعة. يمكن وضع الزرعة في مكان مختلف. أما إذا نجحت الزرعة فسوف ننتقل للمرحلة التالية. سنبدأ بفتح شق باللثة وإزالة إبرة الشفاء ونستبدله بمشكل اللثة الذي يحافظ على عدم تشكل اللثة فوق الزرعة مرة أخرى. بعد ذلك نركب الدعامة التي تستخدم لتثبيت رأس السن أو الجسر. في هذه المرحلة يكون قد تشكل السن بشكله النهائي. وكما ذكرنا سابقا أن هناك مخاطر دائمة لأي نوع من أنواع الجراحة. في هذه الحالة ربما تكون هذه المخاطر متعلقة بالجراحة أو بترميم الأسنان. مخاطر الجراحة تتضمن النزيف، الالتهاب، ألم مؤقت، تورم، وكتمات مؤقتة في الوجه، ومع ذلك فهي نادرة الحدوث إذا ما كانت الجراحة تجري على أيدي طبيب متخصص. هناك مخاطر ومشاكل أكثر خطورة لكنها نادرة جدا، مثل كسر العظام في المناطق التي تكون فيها عضلات الفك رقيقة، تشنجات عضلية، إصابة الجذور بالضرر، مما قد يؤدي ويحتاج لاحقا إلى معالجة قناة الجذر، أو تحتاج لإزالة الأعصاب. تلف الأعصاب بموقع الجراحة
قريبة من العصب الحسي، وهذا غالبا ما يكون بالفك السفلي، ويمكن أن يؤدي إلى الشعور بالخدر والألم أو الإحساس بالوخز في الشفتين والذقن واللسان، ويكون خدرا مؤقتا عادة. أما في الفك العلوي فعادة ما يكون عند الجيوب الأنفية، وعادة ما تحل هذه المشكلة عند التعامل معها بطريقة مناسبة. يمكن أن يتم العلاج في العيادة عن طريق الأدوية والإجراءات المتبعة أثناء الجراحة، أو في المنزل مع الأدوية ومسكنات الألم والمضادات الحيوية لتجنب الالتهاب والمنشطات. من المهم أن نلاحظ ما يلي: في بعض الأحيان قد يكون من الضروري إجراء جراحة إضافية لإصلاح المشاكل، وحتى بعد التخطيط للجراحة عند البدء بالعمل التطبيقي قد نكتشف أن عملية الزرع غير ممكنة، وأن هناك حاجة لمعالجة الأسنان بطريقة مختلفة. كل شخص يشفى بشكل مختلف، لذا فإنه من غير الممكن التنبؤ بنتيجة عملية الزراعة. يجب عليك التأكد من فهمك لهذه المخاطر حتى تستطيع اتخاذ قرار سليم للحصول على نتائج جيدة من عملية الزرع. وإذا لم تفهم أي مما سبق، عليك استشارة طبيبك. عليك أيضا استيعاب جميع إيجابيات وسلبيات الزراعة. مخاطر فشل زراعة الأسنان: فشل ثبات الزرعة بالعظم يؤدي فيما بعد إلى كسر الزرعة أو تحرك التركيبة وكسرها. هذه المشاكل عادة ما تحل بصنع قطع أسنان جديدة. إذا كان من الضروري إجراء عملية الجراحة لإزالة بقايا الزرعة الفاشلة أو المكسور، فإذا كان ضروريا لاستبدال الزراعة فإن هذا سيكلفك رسوما إضافية. طريقة اعتنائك بالزرعة وبمكان الجراحة بعد العملية سيحدد عمر الزرعة وفعاليتها. إن العناية بمنطقة الجراحة يساعد على الالتئام الأمثل للجرح، وسوف تزود بتعليمات مسجلة لطريقة العناية اللازمة، ومن المفيد تواجدها معك بعد الجراحة. أما إذا لم تكن متأكد من أين التعليمات، أو كنت قلقا من أن شفاءك لا يسير على ما يرام، فربما يكون هناك مشكلة عليك مراجعة طبيبك من أجلها. إذا كانت الجراحة تحتوي على كمية من المخدر أو المسكنات، فربما تشعر بدوار خفيف بعد الجراحة، لذلك تأكد أن من يرافقك أحد يمكنه إيصالك للمنزل بعد العملية. حاول أن تجعل أول يومين بعد الجراحة للراحة، ولا تكتسب أي مجهود، لكن تذكر أن كل هذا نادر الحدوث، ولكن يجب علينا أن نحذرك حتى تعلم كل ما يمكن حدوثه معك بعد الجراحة، وكل الآثار التي يمكن حدوثها، ولكنها نادرة إذا ما كانت على أيدي طبيب مختص وماهر. يقدم لك طبيبك تعليمات مفصلة حول كيفية التعامل مع أي إزعاج، ويمكن أن تكون أحد النصائح هي استخدام كمادات الثلج للمساعدة في تقليل التورم وأدوية لتخفيف الألم. يعتمد نجاح الزرع على المدى الطويل على نظافة الفم، ومن المهم التنظيف المنتظم بالخيط، وعليك مراجعة طبيبك للتأكد من صحة الزرعة ونظافتها.